عسلامة البنات، صحة شريبتكم. شنو حوالكم؟ لاباس شيخين ولا دايخين؟ حبيت نشارك معكم شنو باش نحضروا لسهريتنا وان شاء الله كان تعجبوكم تجربوها. اليوم باش نعملوا تارت فريز وتشيز كيك اوريو. نبداو على بركة الله بالتارت فريز. بسم الله. قديش؟ 10 مغارف فارينة، معبينا كما تشوفوا فيهم يعني مكومين. عملت 10 مغارف كبار مكومين نتاع فارينة وزبدة توا، و5 مغارف زبدة كيف مكومين. واش شطر الفارينة شطر الزبدة؟ اي ديما معناتها الكمية متاع الفارينة اللي تعملوا شطرهم زبدة. مثال تعملوا 20 مغرفة فارينة تعملوا 10 زبدة. تعملهم مكومين. زيت وحدة، هذه 5. و4 سكر، هكا مغارف كبار. وشوية ملح، رشة ملح. وتلمهم مع بعضهم هكا. ان شاء الله تجربوها، هي جربتها قبل الحق بنينة. هوني هكا كيف ما تشوفوها بديت تتلم فيها، وتو بالماء لا هو بارد لا بارد لا سخون، يعني مسبلة كيف ما نقولوا، لا سخون لا بارد ياسر. باهي يعني حرارة الغرفة. ريتوها تلم فيها بالباهي. وهوني البنات سي تلمت ولات سوبل. حبيت نوريكم هذا القالب اللي باش تعمل فيه ريتا كبير على الاخر هكا، نعرفش كان باين ولا كبير. وهوني البنات ندهنوا طبق بالزبده وما تنساوش الفور، احنا الحق نسيناه. تو باش عملناه 180 درجه هكا، تدهنوا بالباهي مش ما يشدش بعدين. وهوني رشة رخامة بالفارينة وباش تحلها بالقلقال. وهيك الاوريو متاع من بعد باش نعملو ان شاء الله تشيز كيك. بسم الله. هوني البنات ساي حلتها في الطبق وباش تنقبها بالكرشيطة باش تطيب فيسع شي هيك. علاش نراو البنات ما نعرفش ياسر الحق اختي تعلم فيها، واكيد فما برشا زاده بنات كيفي ما يعرفوش هكا يتعلموا. وتو باش نحطها في الفور. وهوني البنات حطينا كريم باتيسير، وما تنسيوش من بعد ما تحضر تغطيوها بالساشي باش ما تعملش القشره. حيت باش نخليوها ترتاح ومن بعد نزيدوها الزبده. هكا ريتو باش ما تعملش هيك القشره وتخليوها ترتاح. تبرد. باش تبرد هيك ترتاح باش تبرد.
مادام التارت في الفور طيب والكريمه خليناها تبرد، بديت تعمل في التشيز كيك. اشتري توا اوريو. قديش تعمل اوريو؟ 6 باكوات. الباكوات هذوما هما تعمل 6. وبعد مرحلة الأوريو باش تعمل الزبدة هكا تشوفوا. سامحوني البنات الإضاءة ضعيفة كما عرفت كان يبان ولا حاسيلو مرحي بالباهي. وتوا الزبدة الحق أختي تعمل بالعين هكا تشوفوا قداش تعمل. هي قالت هكا ممكن 50 غرام، لا نصور أكثر من 50، 75 هكاك. انتم حاسيلو عملوا 3 مغارف كبار كبار، وممكن تزيد راهو. هاي تو باش ترحي ومن بعد تو نوريكم. وهوني البنات كي تلقاوها تحسوها مبلوله، كي تعملوها هكايا وتحسوها هكا مبلوله يعني سي بون، ريتوها تلصق في بعضها هكا سي بون. وتوا خرجنا التارت من الفور هاكي حمارت، ومن بعد تو تشوفوا النتيجه ان شاء الله. وهوني باش تعمل الاوريو في الطبق نتاع تشيز كيك. وهوني البنات قاعده تستوي فيها بالمغرفه. الحق انا نعملها بكيس مش بالمغرفه، ما كيس خير نتصور. هاكا ريتو كيفاش باش تجي مستويه الكل، يعني مش شيره طالعه وشيره هابطه. وتوا سمعت كلامي وبالكيس خير بصراحه. هاكا تشوفوا فيها يلزم بالباهي. وتوا ساي البنات تستويت وباش تحطها في الفريجيدير باش تتماسك لو طون تحضر شنو الكريمه بتاعها. وهذه يا ساي تارت. مازال كان الكريمه تبرد موحيتها تبرد ومن بعد تحطها في الفريجيدير ولا كيفاش ولا ديريكت تعملها الحاصل. لا ما فهمتنيش، ما بعد باش تعملها كريم موسلين ولا الحاصل. ومن بعد ترتاح بالباهي تولي بارده على الاخر، تزيد معها الفرينه الحاصل كريم موسلين وتحطها هوني وزينها بالغله. ديجا من بعد باش نوريكم. هوني البنات بدينا نحضروا في الكريمه نتاع تشيز كيك. باش قديش تعمل من هيكيا اسمه كريمه خفق ولا شو يقولوا لها الحصير كريمه خفق. هاي اوكي. هي تعمل بالعين انت زاده اختي كل شيء تعملوا بالعين تبارك الله عليها. انا كي نعمل روسيت نعملها بالديتاي، الديتاي نتاع الديتاي بريسك باكو كامل. وهوني الحق هي تجيب الفريدو واحنا في الدار مش فريدو، انا قلت بالجوكي حاسيلو تجيب الجوكي، ما احنا ما عندناش هي باش تعمل ناتور والحق اقتصاديه. وهوني البنات بريسك طلعت وتضافت. وباش تعرفوا هسه كي يجي فازت هيك اللونغ دوازو فهمت. وزيد كي تقلبها التالي ما تتبزعش. وتوا شنو باش نعمل فرماج هدايا بريسيدون. الحق الروسيت هذيا اقتصاديه. الحق المسكربون غالي برشا، يولي فريدو ومش موجود ما تلقاهش فريدو هكا. منه نشجعوا المنتوج التونسي ومنه حاجه اقتصاديه ورخيصه. قديت 3 كعبات عملت وباش تعمل 4 حسيتو. اي باهي. وتوا باش تعمل فريدو الكل نورمالمون.
مغرفتين كان بابو هكا صغير كريم شون. أنا مش هكا. باكو صغير يعني. هي عندها كبير هيك، علاش تعمل مغرفتين كبار، وانتم اذا عندكم صغير عملوه كامل. وحاجه اخرى حبيت نقول لكم عليها البنات، هي الكميه اللي باش تعملها الكل راهو مش المره برك، يعني باش تعملها على مرتين. نعملو كويب. هي باش نعملو زيد شنو سالاد فروي، ممكن تو نزينو الفوق تجي حلوه. حقا تعجبني الكريمه تاع تشيز كيك، نحب الفرماج. ومن بعد هيك تبدا تخلط كريم فريش، وتوا حكا كريم فريش مش هكا نص حكا. كيف ما قلت لكم، انتم اذا تحبوا تعملوا معناتها طبق واحد برك، تعملوا شطر الكميه هذيا، حيت العاده اختي الحق تعمل معناتها على مرتين وتحط في الفريجيدير. كي تجي باش تعمل مره اخرى كتجيست تعمل الاوريو هكا هاو. تو عملت هيك الياغورت الطبيعي، ياغورت كامله. تو باش تخلط باش يتجانس الخليط. وهوني البنات اختي قسمت حطت شويه خليط باش تعمل طبقتين بشوكولين عملت، وباش تخلطهم تو باش يتجانسوا اوكي باش يعطي منظر مزيان وكل شيء. راكم تيجا تشوفوا الديفيرونس الالوان، ريتو تجي طبقتين يعني اوكا غامقه ياسر، من بعد تزيد تفتح ومن بعد فاتحه تجي مزيانه. ان شاء الله تعجبكم الفكره، الحق هذه فكره اختي. وهوني خرجنا الاوريو باش تعمل هيك اللي بالشوكولين. وهوني حضرنا باش نعملوا سالاد فروي ونعملوا معها الكريم تاع شيز كيك. تفرشها بالباهي. البنات حاولوا وسعوا بالكم قدر المستطاع باش تستويوها. اوكي هي بريسك ساعة باش تكمل، ومن بعد تزيد الكريمه الاخرى البيتزا طبقه ثالثه. تو الحق مدت هيكيا باش تستوي بها خير. نعرف شنو اسمها الحق، شو اسمها؟ سباتيل. سباتيل هكا سباتيل سباتيل حاسيلو. اختي الحق تفهم خير مني برشا، وديجا جيتها في رمضان باش تعلمني كل شيء، وان شاء الله كاينه نتعلم وانتم زيدا تتعلموا معايا. هوني باش تنظف الجناب باش تجي مستويه وسمحه. راكم تشوفوا فيها كيفاش باللي معناتها قد ما نجمت نحاتها ديما تقعد شويه. وتو باش تمشي تجيب الطبقه الثالثه راكم تشوفوا. حقيقة نحب التشيز كيك، أمينة طريقتي وطريقتها مش كيف كيف. إن شاء الله تو نهار نبارطاجيها معاكم. هي الحق في الفريجدير كهو نحطها في الفور. أما متاعها الحق أبا سمحة. إن شاء الله أنتم تو كي تجربوا تراو ما خير ما أحلى. روسيتي ولا روسيتك بدلك. هاكي كيف ما ساعة تحاول تستويها باش من بعد كي تخرجها من الفريجيدير تعطي منظر سمح، ما تجيش هيك مبلبزة. من بعد ما تستويها بالباهي وتنظف الجناب، تنظف وجهك الجناب الحسيلو انتم كيف ما تحبوا باش تحطها في الفريجيدير. من بعد نزينوها بالاوريو. ديجا خليت زوز باكوات هكا تشوفوا. تو زينها تو تزينها مش بعدين. كل واحد كيف يزينها يعني ما تتربطوش بالزينه هذيا، كل واحد كيفاش يحب.
كل واحد وكيفاش يحب يزين. من بعد تحطها في الفريجيدير. من بعد باش نبداو نحضروا سلطه فروي بالكريمه نتاعها. حضرنا ديجا الكيسين، هوني هذيا خليناها تبرد باش من بعد يعني نخرجوها نحطوها في الصحن. وهذه الحق من الجاتوه اللي شاركتها معاكم امس، الحق فضلت كان هذيا حق جات بنينه على الاخر. ننصحكم بها وان شاء الله تجربوها. وخلطت هوني بسيسه، الحق انا نحبها. حضرت التمر، حق مفيده البسيسه وباهيه تقنع، تحس روحك يعني من غدوه جعت ولا حاجه. ومن بعد باش نعملوا شنو باش نعملوا من بعد باش نعملوا كابتشينو. وتو نوريكم طريقه اختي زاده. احنا الحق اخترنا نقسموا نهار هي ونهار انا الديسير. وتوا باش نعملوا معكم الكابتشينو. اكا تشوفوا الكيلة الكاس هكا، وخلينا الحليب يسخن. هذه الروسيت الحق اول مره نجربوها. تو في الفيديو غدوه نقولكم. عاديه عليها كيلة سكر، يعني نفس الكونتيتي السكر والماء، حتى الماء كيف وحضرنا الكيسين هما يدوما. باش نعمل بالكريم شانتي هاكي شويه. عرفت نجي ما تعرفش تو غدوه نقولكم حاسيلو. هذا الحليب يسخن والكريم تبرد. هكا باش تركضهم مع بعضهم بالباهي. كيف ما تشوفوا البنات بدات تطلع معاها وتاكلوا. ما نعرفش كان بين ولا لا. الحق فازت الكريم شانتي حلوه ياسر. هكا تشوفوا فيها سامحوني الحق بحر البريز الاضاءه ضعيفه على الاخر. هكا ريتو صراحه فازت الكريم شانتي سمحه طلعها وحطيلو بنينه زاده. نتصور حق ما جربتهاش اما غدوه نعطيكم رايي، خاطر انا اول مره باش نجربها ندوقها. ريتو محلاها البنات. اوكي الحق سمحه شهي صراحه. الحق في منظرها شهي صراحه. قلت باش نذوق شويه. والله بنينه مش كيف نجمل ولا حاجه، اما والله طياره بنينه على الاخر. مصوره بالحليب بريك احلى. بالحق فازت الكريم شانتي حلوه ياسر. ان شاء الله جربوها وتعطينا رايكم. ما تنسيوش الحليب زيدوا شويه وراوه باش ما يفيضش. وتو سي نورمالمون. تو باش تفرغهم في الكيسين هذوما الكيسين اللي شراتهم ليلي. حقي عندها من الاول. انا ديما كي نمشي لدار اختي يعجبوني حاجات تشريهم لي. الحق ربي يخليها لي. توا باش نحط في الكيسين. تو بعد كيفاش يعني فهمتش. راكم تو تكتشفوا معايا انا ديجا اول مره. اما كي ذقت الخليط الكل سمحه. نعرف شنو يقولوا له كابتشينو. لا مش كابتشينو، القهوه كابتشينو، اما الخليط هيك ما نعرفش. حسيلو خليط الكابتشينو. كحبيت ننقل لكم اجواءنا بالتفاصيل. نعرف ممكن طولت الفيديو ما باش تشوفوا كل شيء. قريت نعرف قلبي ممكن مش تعمل طبقتين والله اللي نعرف عليها. تو تشوفوا معايا وتكتشفوا حاسيلو. وهوني البنات فرغت الخليط الاخر في الكاس، مش في الكاس في البوش. بعد ما صبت الحليب وكي باش نزين
نعرفش كي نوضحها ما نضرب الحق مزيان. اختي الحق تتفنن كي تعمل حاجه تفنن فيها. هنا ساعات بالحويط ساعات نتفنن وساعات فيسع فيسع يعني نفد. هاكا ريتو. تو باش نعملو سالاد فروي ان شاء الله تجربوها بالحق. فازت كريم شونتي حلوه ياسر طياره. لا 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 لا. والزينه لا لا. لا لا كانت باش تزين بالشوكولين حقا جا منظر مش هيك الكل بطلت. رشة صغيرة كا ولا سي مش ملازم كي ريتو تزين بالشوكولين. وهني قطعت فريز وكيوي وبانين وعملت فيه شوية سكر وما ورد ولا ما زهر. عملت فيه ما زهر واللي حتى ما ورد بنين راهو. هنا الحق نعمل كان ما ورد. الحق كان باش تعمل الكريمه بتاع التشيز كيك يخي من بعد قلنا يولي ياسر تولي كريمه التارت واسمو تشيز كيك ونحطو هوني تولي قويه ياسر. خلينا هكا خير بنينه وهكا زبونات ياسر مش باهين. وهوني تشيز كيك هكا تشوفوا فيها. الحق هي الديفو هي نورمالمون 3 سوايع. هي مش ديفو ما تقعد 3 سوايع. وين استعجلت باش نوريكم. انا ديجا باش نوريكم ونرجعوا على الفريجيدير. شفتوه. وان شاء الله يكون الفيديو عجبكم واللي قدمناه عجبوكم. تشوفوني ان شاء الله في فيديو اخر مع الروسيتات اخرين. ان شاء الله يكون فيديو يعجبكم ويكون خفيف الظل عليكم. بسلامه. باي باي.